ندوزو دابا للموضوع ديالنا. غادي نبداو بلي سيستيم تيرموديناميك. اشنو هو ان سيستيم ميكانيك؟ ان سيستيم ميكانيك peut être un point matériel، يقدر يكون ان point matériel M، اولا ممكن يكون ان solide S، ان كور ولا ان solide في لا ميكانيك دو solide. دونك في لا ميكانيك دو بوان تنخدمو بان بوان ماتيريال كنسميوه M، في لا ميكانيك دو solide كنخدمو بان solide. اشنو هو ان سيستيم تيرموديناميك؟ اشنو هما لي سيستيم اللي تندرسو في لا تيرموديناميك؟ ان سيستيم تيرموديناميك est une partie fermée, partie قبل matérielle de l'univers délimitée par une surface fermée. هذا هو un système thermodynamique. Donc une partie matérielle de l'univers. هذا l'univers خديت une partie de l'univers délimitée par une surface fermée. Surface fermée مثلا la surface d'une boule. مثلا المساحة ديال الكرة، تلاحظوا أن الكرة ديك المساحة الجانبية ديالها هي مسدودة، ياك الكرة كتكون مسدودة، دونك هاديك une surface fermée، une surface matérielle fermée. فهداك الشيء اللي وسط الكرة لداخل هذا راه ان سيستيم تيرموديناميك. هذاك ان سيستيم تيرموديناميك. نردو معايا البال فاش تنقول ان سيستيم فيرمي، خاصني نرد البال هنا لهاد السميات هادو. ان سيستيم فيرمي او سونس ماتيماتيك. شنو هو ان سيستيم فيرمي او سونس ماتيماتيك؟ يعني واحد المساحة مسدودة اللي كتحصر ليا واحد الحجم، il délimite ان فوليوم. ولكن ان سيستيم فيرمي في لا فيزيك هادي حاجة أخرى. عقلوا على هاد الكلمة هادي، ان سيستيم فيرمي غادي نرجعو لها من بعد ونشوفو المعنى ديالها. ان سيستيم فيرمي او سونس ماتيماتيك، هذا هو la définition d'un système thermodynamique. إذا كندرسو هداك الشيء اللي وسط من هداك الفوليوم ولا هديك لا سيرفاس فيرمي. الوغ إلا كان هذا هو لو سيستيم تيرموديناميك، داك الشيء اللي من غير لو سيستيم من لونيفير كيتسمى لو ميليو اكستيريور. دونك عندنا لونيفير كيتكون من لو سيستيم بلوس لو ميليو اكستيريور. دونك عندنا ثلاثة ديال لي تيب دي سيستيم تيرموديناميك. كاينين صراحة وحدين آخرين لكن اللي تيهمونا حنا هما هاد الثلاثة هادو. اشنو هو المعيار اللي كنفصلو بيه بين هاد لي تيب دو سيستيم؟ هو l'échange de matière et l'échange de l'énergie. Donc l'échange de matière يعني واش كيتبادل لا ماتيير مع لو ميليو اكستيريور، يعني واش كيعطي لا ماتيير لو ميليو اكستيريور اولا كياخد لا ماتيير من لو ميليو اكستيريور. اي ليشونج دو لينيرجي، يعني واش كيعطي انرجي لو ميليو اكستيريور اولا كياخد انرجي من لو ميليو اكستيريور. مثلا الى عندي كرة ولكن هذيك الكرة مثقوبة مثلا، فهاد الكرة هادي كتبادل ليغ مع لو ميليو اكستيريور، دونك كيدخل واحد الهواء وتيخرج واحد اخر. فهنا عندي ان ايشونج دو ماتيير، كاين ان ايشونج دو ماتيير ما بين هذيك الكرة المثقوبة مع لو ميليو، مع لو سيستيم ديالي اللي هو الكرة المثقوبة مع لو ميليو اكستيريور. بالنسبة للانرجي، إلا عندي مثلا ان موتور، مثلا ان موتور هذا ان سيستيم تيرموديناميك، الوغ هذا تيعطي الانرجي لو ميليو اكستيريور. الموتور مثلا تعطي اون فواتور، دونك تعطيها الطاقة باش كتحرك، دونك هنا عندي ان échange de matière مع le milieu extérieur. Donc un système isolé est un système qui n'échange avec le milieu extérieur ni énergie ni matière. يعني ما كاينش un transfert de matière وما كاينش un transfert d'énergie. ولا ما كاينش un échange de matière وما كاينش un échange d'énergie. هذا un système isolé. Un système fermé est un système qui ne peut échanger avec le milieu extérieur que de l'énergie. Alors كيتبادل l'énergie avec le milieu extérieur ولكن ما عنديش un échange de matière. هذا كيتسمى un système fermé.
Un système ouvert est un système qui échange de la matière et de l'énergie avec le milieu extérieur. Donc عندنا trois types de système. لكن شنو هو لو تيب دو سيستيم اللي غادي نبقاو نخدمو عليه من بعد؟ غادي نبقاو نخدمو فقط بلي سيستيم فيرمي. في الغالب لي سيستيم فيرمي. تشوفو كلكو ابليكاسيون في سيستيم ايزولي، ولكن في لو بروبليم الرئيسي في الامتحان تيكون على ان سيستيم فيرمي. هادشي اللي كاين في لا بروميير اني. إلا رجعنا لا ميكانيك دو بوان ماتيريال. Un point matériel M à un instant T est défini par quoi? Mais les angles un point matériel M ou là une position في la mécanique. Une position ديال le point matériel M في la mécanique. في un instant T شنو تيكونوا عنده؟ على حساب لو سيستيم دو كوردوني اللي خدامين فيه. مثلا إلا خدامين في لو سيستيم دي كوردوني كارتيزيان، هنا عندنا les trois coordonnées X, Y et Z. Donc un point matériel M في un instant T كيكون في la position X, Y, Z. دابا في la thermodynamique. Un système thermodynamique S في un instant T. اشنو تيكون عنده؟ On définit, le système S est défini par les quatre coordonnées les hauts. La pression, la température, le volume, la quantité de matière, ou là le nombre de particules N. Donc الضغط, la pression, درجة الحرارة, la température, الحجم, le volume, et N, le nombre de particules, ou la petite N, حسب كمية المادة ولا عدد الدقائق. هاد la pression, la température, le volume et le nombre de particules هادو كتربط بيناتهم une relation اللي كتسمى une équation d'état. Une équation d'état est une équation de type F P TVN égale à 0. يعني tout simplement une relation ما بين هاد les quatre variables d'état كتسمى une équation d'état. معادلة الحالة. Une relation qui lie les quatre variables d'état, la pression, la température, le volume et le nombre de moles ou la quantité de matière. مثلا l'équation d'état des gaz parfaits. L'équation d'état des gaz parfaits هي هادي PV moins nRT égale à 0. بما أن la quantité de matière N كتساوي N على NA، يمكن لي نكتبها بهذا الشكل هذا PV moins N ولا R على NA fois R fois T égale à 0. دونك لاحظوا بلي هنا قلنا R على NA fois N fois T. دونك لاحظوا بلي هادي راها une fonction de P T V et N. Donc هادي كتكتب بالشكل F de P T V N égale à 0. متفقين؟ دونك هادي راها une équation d'état كتسمى l'équation d'état des gaz parfaits. حنا كنكتبوها غالبا PV égale à N RT. كيمكن لينا نكتبوها حتى بهذا الشكل هذا N fois KB fois T. هاد R et KB sont des constantes. دونك هادي l'équation d'état des gaz parfaits. نلاحظوا بلي حنا في لو بروبليم برينسيبال في الامتحان دائما كيكون عندنا ان غاز بارفي. اذا هاد ليكواسيون هادي مهمه بزاف في الترموديناميك. ناخدو هاد ليكواسيون هادي P plus N au carré fois A sur V au carré fois V moins NB égale à N RT. هادي حتى هي اون ايكواسيون ديتا. نديو هاديك ان ار تي للجهه الاخرى تبقى عندي موان ان ار تي ايكالا زيرو. دونك هادي كتكتب على شكل اف بي تي في ان
égale à 0. Donc, elle est une fonction ديال les quatre variables pi, t, v, n égale à 0. Et donc, هذه حتى هي راها une équation d'état. هذه كتسمى l'équation d'état des gaz réels. كاينين des autres équations d'état qui décrit l'état d'un gaz réel. يعني غادي تشوفوهم في les exercices. ما كايناش غير وحدة، كاين بزاف، ولكن هذه هي أشهر وحدة. تقدروا تشوفوا لي زوطخ يعني في لي زيكزارسيس. من خلال السميات بالنسبة لهاد لو بروميي موديل اللي هو لو موديل ديال ان غاز بارفي، من السمية ديال بارفي يعني أنه مكاينش في لا رياليتي. إذا بالنسبة لهاد لي غاز بارفي، فباش كتبنا هاد ليكواسيون هادي نورمالمون ما احترمناش بعض الشروط. يعني كاينين بعض الشروط في لا رياليتي اللي ما احترمناهمش باش كونا هاد لو موديل ديال لو غاز بارفي. ف يمكن لكم تشوفوا هاد القضية هادي، تشوفوا لا ديفينيسيون دان غاز بارفي، امتى تنقولوا على واحد لو غاز انه ان غاز بارفي. هادوك الشروط غادي تلقاو انهم مستحيل يكونوا في الواقع داكشي اللي سميناه ان غاز بارفي، لكن هادوك الشروط احترمناهم في لو موديل ديال لو غاز غيال. يمكن لكم تلاحظوا باللي انطلاقا من هاد ليكواسيون ديال لو غاز غيال يمكن لينا ندوزو ليكواسيون ديال لو غاز بارفي. غادي تلاحظوا باللي سوا في الحالة ديال في يؤول بلوس لانفيني أو في الحالة ديال بي يؤول لزيرو. يعني لا ليميت ديال ان غاز بارفي سوا في يكون يؤول بلوس لانفيني أو لا، يعني أو بي طون فيغ زيرو غادي تعطيني ان غاز، عفوا لاكس، لا ليميت دان غاز غيال كون في طون فيغ بلوس لانفيني أو كون بي طون فيغ زيرو تعطيني ان غاز بارفي. ميمكنش في لا رياليتي يكون عندي في طون فيغ بلوس لانفيني، ميمكنش يكون بي طون فيغ زيرو. دونك كاينين بعض الشروط ما كنحترموهمش باش كنديرو هاد لو موديل ديال لو غاز بارفي. كاين لكم ترجعوا لا ديفينيسيون دان غاز بارفي، لا ديفينيسيون دان غاز ريال باش تشوفوا هاد الامور هادو بتفصيل. نشوفوا دابا لينيرجي انترن اللي كنرمزوا لها ب او. غادي ناخدو ان سيستيم اس. نورمالمون هاد لو سيستيم عنده اون انرجي سينيتيك et une énergie potentielle. هادو في لا ميكانيك دو بوان شفتو هاد الامور هادو. عندنا لينيرجي سينيتيك اللي هي واحد على جوج فوا ام فوا في كاري، وعندنا لينيرجي بوتونسيال هادي على حساب لي فورس. يعني الا ما كانت عندي حتى شي فورس كاين غير لو بوا، عندي لينيرجي بوتونسيال لو بوزونتور اللي هي ان دومي اولا هي ام جي فوا زد بلوس كونستانت. دونك دائما ان سيستيم ميكانيك عنده انرجي سينيتيك يعني عنده انرجي بوتونسيال. هادشي الا شفنا لو سيستيم ماكروسكوبيكمون من الفوق، ما دخلناش لداخل. عندي انرجي سينيتيك على حساب لا فيتاس ديال لو سيستيم، الا كان كيتحرك بواحد لا فيتاس عنده انرجي سينيتيك. الا كان هاد لو سيستيم بما انه كاين في لو شون دو بوزونتور راه عنده اون انرجي بوتونسيال. قلنا هادشي غير من الفوق، هادشي اللي شفنا ماكروسكوبيكمون. اجيو نشوفو دابا ميكروسكوبيكمون ندخلو لو سيستيم لداخل. مثلا فاش كنهضرو في لا ميكانيك على واحد الكرة كتحرك، ما كنهضروش على ديك الكرة شنو فيها لداخل، كنشوفو الكرة كتحرك كاملة عندها واحد لا فيتاس، وكنشوفو الارتفاع ديال ديك الكرة ولا ديال المركز القصور ديال الكرة راه عندها انرجي بوتونسيال. لكن اجيو ندخلو للكرة لداخل ونشوفو شنو كيوقع. الا كان في هذيك الكرة فيها ان غاز، يعني الا كان ان غاز شنو هو لو غاز، عندنا دي بارتيكول داخل، هادوك لي بارتيكول كيتحركوا. دونك هاد لي بارتيكول حتى هما عندهم اون فيتاس في. بنفس الطريقة هاد لي بارتيكول اللي لداخل راه حتى هما عندهم انرجي سينيتيك وعندهم انرجي بوتونسيال. اذا بصفة عامة في الانرجي سينيتيك راه كاينة لينيرجي سينيتيك ميكروسكوبيك، يعني هادوك لي بارتيكول اللي داخل، وكاينة لينيرجي سينيتيك ماكروسكوبيك ديال الكرة كاملة ديال لو سيستيم كامل. لا ميم شوز بور l'énergie potentielle. عندنا l'énergie cinétique, l'énergie potentielle microscopique, وعندنا l'énergie potentielle macroscopique. دونك إلا جمعنا هادو كاملين E égale à EC plus EP، هادي هي l'énergie totale du système، الطاقة الكاملة، l'énergie ديال برا و l'énergie ديال الداخل.
إلا خدينا لينيرجي سينيتيك ميكروسكوبيك وخدينا لينيرجي بوتونسيال ميكروسكوبيك ديال داكشي اللي لداخل، هادو كيعطيوني لينيرجي انترن. دونك هادي هي لينيرجي انترن، سي لا سوم دو لينيرجي سينيتيك ميكروسكوبيك et l'énergie potentielle microscopique. Donc l'énergie totale, c'est l'énergie interne plus l'énergie macroscopique. Donc plus EC macroscopique plus EP macroscopique. حنا غادي نبقاو نهتمو غير بهادي اللي هي l'énergie interne في لا thermodynamique. بالنسبة لهادو اللي بقاو راه كنشوفوهم في لا ميكانيك دو بوان ولا في لا ميكانيك دو سوليد. بالنسبة لينا المهم هو l'énergie interne ولا l'énergie microscopique. Et l'énergie interne a une fonction de deux variables. L'énergie interne dépend de la température et du volume du système. Donc كتعلق بلا température بدرجة الحرارة وحتى بالحجم ديال لو سيستيم V. لكن غادي نشوفو باللي l'énergie interne d'un gaz parfait، حنا قلنا باللي غادي ندرسو في غالب الحالات لي gaz parfait dépend seulement de la température. Donc في حالة ديال un gaz parfait l'énergie interne dépend seulement de la température. On écrit U égale à U de T. يعني U a une fonction d'une seule variable اللي هي la température. عقلوا هاد القضية هادي بالنسبة لأن غاز parfait كتسمى la première loi de Joule. La première loi de Joule. غادي نشوفو حتى la deuxième loi de Joule اللي كتقول لي بلي l'enthalpie d'un gaz parfait ne dépend que de la température. غادي نشوفو هاد القضية من بعد. بالنسبة نعطيو مثال بالنسبة لأن غاز بارفي مونو اتوميك. ان غاز بارفي مونو اتوميك هو ان غاز بارفي اللي فيه اتوم وحدة. نعطيكم مثلا ان غاز اللي فيه اتوم وحدة مثلا الاكسجين O2. لو ديوكسيجين O2 ثنائي الاكسجين فيه الاتوم وحدة اللي هي الاكسجين O2. مثلا ان غاز بارفي دي اتوميك هو ان غاز بارفي اللي فيه دوز اتوم. بالنسبة لأن غاز بارفي مونو اتوميك pour un gaz parfait monoatomique l'énergie interne كتساوي 3 demi N RT. لاحظوا بلي l'énergie interne كتعلق فقط بلا température. هاد N fois R هاد 3 sur 2 fois N fois R هادي une constante. Donc عندنا un système fermé la quantité de matière ثابتة N R là une constante la constante de gaz parfait fois 3 demi. Donc هادشي كامل راه une constante fois T. إذا هاد U هادي راه une fonction d'une seule variable اللي هي T. بالنسبة لأن غاز بارفي دياتوميك يعني ان غاز بارفي اللي فيه دوز اتوم l'énergie interne كتساوي 5 demi M RT. حنا ما غاديش نشوفو منين جبنا هاد لي غولاسيون هادو كاينه لا ديمونستراسيون بطبيعة الحال ماشي مهمة بالنسبة لينا. عطيتكم انا لي زيكسبرسيون فقط كمثال باش تشوفوا بالنسبة لأن غاز بارفي l'énergie interne كتعلق فقط بلا température. دونك كنلاحظوا بلي كل ما كبرات لا température كل ما كبرات l'énergie interne هادي كملاحظة. في لا ميكانيك دو بوان كنا كنشوفو ليكيليبر ميكانيك يعني كندرسو ليكيليبر إلا عقلتو لا سوم دي فورس إيكال زيرو خدامين في ليكيليبر. حتى في لا تيرموديناميك عندنا ليكيليبر تيرموديناميك. إمتى كنقول بلي ان سيستيم تيرموديناميك S est en équilibre. Donc S un système thermodynamique est en équilibre. كيكون عندي ان équilibre thermodynamique فاش تيكون عندي ان équilibre mécanique شايفينو في لا ميكانيك ان équilibre thermique يعني لا température ديال لو سيستيم كونستانت et ان équilibre chimique. ولكن اللي تعقلوا لي نتوما شنو هو un système thermodynamique est en équilibre si et seulement si la pression تكون constante la pression ديال لو سيستيم تكون constante la température تكون constante et le volume يكون constant. يعني les variables d'état
les variables thermodynamiques, la pression, la température, le volume et la quantité de matière sont constantes dans le temps. Et là, quand on a les variables thermodynamiques constantes dans le temps, on dit qu'on a un équilibre thermodynamique. هذه هي اللي تعقلوا ليها نتوما. دابا غادي نشوفوا la notion de transformation thermodynamique. Alors, une transformation, on dit qu'un système S subit une transformation thermodynamique lorsqu'il passe d'un état d'équilibre initial à un état d'équilibre final. نديرو un schéma باش نوضحو الأمور. عندي un système thermodynamique في un état initial. كيفاش في un état initial؟ يعني في l'état initial كتكون عندنا واحد لا بريسيون نسميها بي لا بريسيون initiale. كتكون عندنا واحد لا température غنسميها تي température initiale. كيكون عندنا ان فوليوم غنسميه في لو فوليوم initial. يمكن لينا نزيدو حتى لو نومبر دو بارتيكول اولا لا كونتيتي دو ماتيير ان اي. حنا غادي نبقاو ندرسو فقط لي سيستيم فيرمي، دونك هاد القضيه ديال لا كونتيتي دو ماتيير ماشي مهمه بالنسبه لينا، لانه ما غاديش نشوفو نهائيا لي سيستيم اوفير. لي سيستيم اوفير اللي كيديروا ان ايشونج دو ماتيير ما غاديش يكونوا، دونك غادي نلاحظوا بلي لا كونتيتي دو ماتيير هادي شي حاجه ثابته دائما واخا. دونك عندنا هنا ليطا انيسيال ولا ان اكيليبر ا ليطا انيسيال. غادي توقع واحد لا ترانسفورماسيون، غادي يوقعوا بعض الامور، غادي ندوزو لان اوتر بوين اللي غتكون فيه لا بريسيون سميها بي اف، غتكون لا تمبيراتور هي تي اف، غادي يكون لو فوليوم ديال لو سيستيم هو في اف، وغادي يكون لو نومبر دو بارتيكول هو ان اف، ولا لا كونتيتي دو ماتيير هي بوتيت ان اف. Le système S passe d'un état d'équilibre initial à un état d'équilibre final qui دوز من هاد l'état mais اللي هو un état d'équilibre qui دوز un autre état d'équilibre اللي هو l'état d'équilibre final. هادي كتسمى une transformation thermodynamique. في هاد les transformations thermodynamiques عندنا quelques cas particuliers اللي هما la transformation isotherme. La transformation isotherme. C'est une transformation au cours de laquelle la température reste constante. C'est une transformation au cours de laquelle la température T reste constante. يعني لا تمبيراتور ما كتبدلش في هاد لا ترانسفورماسيون هادي. ممكن يتبدل لو فوليوم، ممكن تبدل لا بريسيون، ولكن لا تمبيراتور تبقى ثابته. ماشي غير في ليطا انيسيال و ليطا فينال، حتى او كور دو لا ترانسفورماسيون، حتى هنا. حيت نعطيكم مثال، مثلا عندي اون ترانسفورماسيون من ان ايطا انيسيال لان ايطا فينال. هنا لا تمبيراتور كانت سميتها ولا كانت كتساوي مثلا 25 دوغري، حتى في ليطا فينال كتساوي 25 دوغري. هادي ماشي بالضرورة اون ترانسفورماسيون ايزوتيرم، لأنه ممكن أنها تكون تبدلات او كور دو لا ترانسفورماسيون، هبطات مثلا 23 طلعت ل 25، هبطات ل 20 طلعت ل 22، في الآخر رجعت ل 25. دونك هادشي هذا ممرتبطش غير بليطا انيسيال و ليطا فينال، لا، حتى او كور دو لا ترانسفورماسيون خاص هاد لا تمبيراتور تبقى كونستونط. غتشوفو بلي نحتاجو هاد القضية هادي، غنحتاجو أنه غادي نخدمو بها فاش ندخلو لي زوتي ماتيماتيك، وغتشوفو بلي لا تمبيراتور كتبقى كونستونط حتى في لا ترانسفورماسيون، ماشي غير في ليطا انيسيال و ليطا فينال. دونك تي كونستونط. Le deuxième type, la transformation isobare. La transformation isobare. Alors, elle dit une transformation au cours de laquelle la pression reste constante. Donc, la pression reste constante. Puis, égale constante. Au cours de la transformation, on a la transformation isotherme. Alors, le troisième type, la transformation isochore.
Alors, بالنسبة la transformation isochore, c'est une transformation au cours de laquelle le volume reste constant. C'est une transformation au cours de laquelle le volume reste constant. Donc, نفس القضية. Le volume est constant au cours de la transformation. بالنسبة la quantité de matière غادي ما هضرناش عليها قلنا دائما غادي تبقى la quantité de matière أو le nombre de particules غادي يبقى constant حيت كنخدمو في لي سيستيم fermés. إلا تبدلات la quantité de matière هنا دخلنا في لي سيستيم ouverts اللي ما عندناش في البروغرام. غادي نشوفو ان اوتر تيب ولكن ماشي نفس المعيار. لاحظوا معايا بلي في هاد لي 3 ترانسفورماسيون اللي شفنا دائما اون فاريابل ديتا reste constante au cours de la transformation. هنا غادي نشوفو قضية أخرى ان اوتر تيب ولكن ماشي نفس المعيار. غادي نشوفو la définition d'une transformation quasi statique. Une transformation quasi statique. Alors شنو كنقصدو بهاد القضية؟ أول حاجة c'est une transformation suffisamment lente أو très lente. هي واحد التحول بطيء جدا. يعني كندخلو هنا لو طون بطبيعة الحال، بطيء جدا يعني كندخلو لو طون. Pour qu'elle soit considérée comme une suite continue d'états d'équilibre. يعني هاد البطء ديال هاد لا ترانسفورماسيون كيخليني نعتبر انها اون سويت كونتينيو ديتا ديكيليبر، يعني فحال عندي دي زيتا ديكيليبر انفينيمون فوازان قراب بزاف من بعضياتهم، حيت هذاك التغيير بسيط بزاف. مثلا افترضوا اننا خدينا هاد الانترفال دو طون مثلا من 0 ل 30 سكوند مثلا. الوغ في 0 عندنا مثلا 1 باسكال 25 دوغري 1 لتر مثلا. في 30 سكوند عندي 1.001 باسكال 25,001 degrés et 1,001 litres. لاحظوا معايا بلي هاد لا فارياسيون est très petite صغيرة بزاف. إذا من 0 ل 1 سكوند مثلا غادي يكون عندي قل من هاد لي فالور هادو. افترضوا انه عندي قل من هاد لي فالور اللي عطينا في ليطا فينال في 30 سكوند. اذا انا كيبان ليا فحال تقريبا هاد لي فاريابل ديتا فحال ما تبدلوش، فحال بقاو هما. اذا غنعتبر بحال عندي دي زيتا ديكيليبر، يعني عندي دي زيتا ديكيليبر انفينيمون فوازان، حيت قلنا شنو هو ليكيليبر هما يبقاو هادوك لي فاريابل كونستونط. اذا تلاحظ بلي هاد لي فاريابل فحال ما تيتغيروش. دونك ممكن انني نعتبر on peut considérer ces transformations comme une suite continue d'états d'équilibre infiniment voisins. نشوفوا دابا un exemple réel. Alors غادي نديرو la compression ديال هاد le gaz par l'addition des masses. عندنا هنايا غادي ناخدو deux chemins possibles. Donc la première méthode, en ajoutant cette masse directement ou une seule fois. نفترضوا اننا غادي نزيدو 1 كيلوغرام، واحد لا ماس ديال 1 كيلوغرام على هاد فوق هاد لو غاز. ممكن اننا نزيدوها مره واحده. غادي ناخدو 1 كيلوغرام une seule fois. Donc هادي la première méthode. La deuxième méthode, en ajoutant 1 milligramme par 1 milligramme. يعني نبقاو نزيدو 1 milligramme ملي تصيرلي ليفي ديال هاد 1 ملغ، يعني ملي ضغط الغاز واحد شويه نزيد فوق منها 1 ملغ ونبقى غادي كنزيد بشويه بشويه حتى نكمل 1 كيلو. دونك هادي هي لو دوزيام شومان. دونك غادي نزيدو 1 ملغ في الاول، 1 ملغ، 1 ملغ حتى نوصلو في الاخر غادي نوصلو لو ميم ايطا ديكيليبر ولا لو ميم ايطا فينال. غادي نكونو زدنا 1 كيلوغرام ولكن مفرقة. Alors la première transformation est une transformation rapide. La deuxième est une transformation très lente. La première transformation est une transformation rapide, donc ماشي quasi statique.
La deuxième transformation est une transformation quasi statique. علاش؟ حيت ما بين هاد ليطا وليطا اللي من وراه اللي غادي نكونو زدنا فيه 1 مليغرام الثانية ما غاديش يكون واحد لا فارياسيون كبيرة ديال لي فاريابل ديتا ولا ديال لي فاريابل تhermodynamique. ممكن نعتبرو بحال هادي راه اون سويت كونتينيو دي زيتا d'état d'équilibre infiniment voisins. Donc la deuxième transformation est une transformation quasi statique. Un autre type de transformation, la transformation réversible. Donc une transformation réversible est une transformation quasi statique, plus on peut changer le sens des échanges d'énergie à chaque instant. À chaque instant. بطريقة أخرى, on peut changer le sens de la transformation à chaque instant. نرجعو لهاد la transformation اللي شفنا هنايا. مني le deuxième cas. لأنه le premier cas عندنا une transformation اللي ماشي quasi statique, إذن أصلا ميمكنش تكون réversible. أول حاجة باش تكون réversible خاصها تكون quasi statique. نشوفو لو دوزيام كا. لو دوزيام كا شنو تنديرو لاديسيون دي ماس، يعني تنبقاو نزيدو في لي ماس بشوية بشوية حتى كنوصلو لواحد كيلوغرام. هنا كنكونو سالينا لا ترانسفورماسيون ولا وصلنا ليطا ديكيليبر فينال. واش يمكن لينا اشاك انستون تي ان نرجعو لا ترانسفورماسيون لور؟ واش ممكن نديرو هاد القضية؟ ممكن. علاش؟ تو سامبلومون بما انني باش كنمشي في هاد لا ترانسفورماسيون كنزيد لي ماس، نجي لهنا لهاد لانستون مثلا غنكون زدت فيه مثلا 5 ديال 1 مليغرام. واش يمكن لي نرجع للور، نرجع بلا ترانسفورماسيون للور؟ ممكن. شنو هي القضيه اللي غادي ندير؟ تو سامبلومون نحيدو هادوك لي ماس اللي زدنا، نحيدو لا ماس الاولى فاش يسالي لي في ديال هذيك التحيد الاول، نعاود نحيد الثانيه، وغادي بهذا الشكل هذا حتى نرجع لليطا ديكيليبر انيسيال. إذن هاد لا دوزيام ترانسفورماسيون est une transformation quasi statique, شرحنا في الأول علاش. Plus, on peut changer le sens de la transformation à chaque instant. Donc la deuxième transformation est une transformation réversible. Une transformation اللي ماشي réversible تنسميوها une transformation irréversible. Un autre type de transformation اللي هي la transformation adiabatique، ميمكن لينا نشوفوها حتى نشوفو لو ترانسفير تيرميك. غادي نشوفو لي كوفيسيون تيرموإلاستيك قبل ما ندوزو للموضوع الثاني ديالنا اللي هو لو بروميير برينسيپ دو لا تيرموديناميك. عندنا 3 كوفيسيون تيرموإلاستيك. قبل قلنا بلي اون ايكواسيون ديتا est une équation اللي كتكتب لهاد الشكل هذا f de pi t v égale à 0. حيدت ان لانه قلنا غنبقاو نخدمو في لي سيستيم فيرمي اللي كتبقى فيهم لا كونتيتي دو ماتيير اولا لو نومبر دو بارتيكول كونستون. دونك كتبقى عندنا غير لا بريسيون لا تمبيراتور اي لو فوليوم. الا كانت الوغ هاد اف هادي كتسمى اون فونكسيون ديتا، فونكسيون ديتا يعني اون فونكسيون لي فاريابل ديالها هما لا بريسيون لا تمبيراتور اي لو فوليوم كتسمى اون فونكسيون ديتا. ولكن هادي كاملة يعني هاد اف إيكال زيرو كاملة هادي سي اون ايكواسيون ديتا. حنا كنعرفو شنو هو الفرق ما بين اون ايكواسيون و اون فونكسيون. الوغ إلا كانت اف دو بي تي في إيكال زيرو شنو تعطيني هادشي؟ تعطيني بلي لا بريسيون إيت اون فونكسيون دو تي اي دو في. كيعطيني بلي لا تمبيراتور إيت اون فونكسيون دو بي اي دو في. وكيعطيني بلي لو فوليوم في est une fonction de t et pi. اللي ما بانش ليا القضية ناخدو المثال ديال ليكواسيون ديتا دان غاز بارفي. الوغ كنعرفو بلي بي في موان ان ار تي إيكال زيرو. شنو كتعطيني هاد القضية؟ غادي نخرجو في الأول بي، نخرجو في الثاني تي، وأخيرا نخرجو في. شنو كتساوي تي؟ كتساوي بي في على ان ار.
دونك شنو تلاحظوا بلي تي est une fonction ديال بي مع في. هاد ان ار راها كونستونت. دونك راها اون فونكسيون دو دو فاريابل اللي هما لا بريسيون اي لو فوليوم. داكشي علاش كتبنا هنا تي ايكال تي دو بي في. كذلك شنو كتساوي لا بريسيون بي؟ كتساوي ان ار تي على في. تلاحظوا بلي راها اون فونكسيون دو تي اي دو في. واخيرا في شنو كيساوي؟ ان ار تي على بي. ان ار تي على بي دونك حتى في راه اون فونكسيون ديال لا تمبيراتور اي لا بريسيون. علاش درنا هاد القضيه؟ حيت غادي نحسبو دابا دي ديريفي بارسيال ديال لا بريسيون ديال لا تمبيراتور اي ديال لو فوليوم. غادي نعرفو هاد لي 3 كويفيسيون اللي كيتسماو لي كويفيسيون تيرمو الاستيك. اول كويفيسيون اللي هو لو كويفيسيون الفا كيتسمى لو كويفيسيون دو ديلاتاسيون ايزوبار الفا. كويفيسيون دو ديلاتاسيون ايزوبار هذا كيساوي واحد على في فوا لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا تي ا بريسيون كونستونت. داكشي علاش تسمى كويفيسيون دو ديلاتاسيون ايزوبار حيت لا بريسيون كونستونت. شنو تيقيس لينا هذا؟ تيقيس لينا لا فارياسيون ديال في كيفاش كتفاريي في الا فاريات لا تمبيراتور. وهادشي هذا اون مينتونون لا بريسيون كونستونت. الا حافظنا على لا بريسيون كونستونت كيفاش كتغير في الا تغيرات لا تمبيراتور تي. Le deuxième coefficient, le coefficient de variation de pression isochore. نسميه ديالو variation de pression isochore. كيتسمى بيتا يساوي واحد على بي variation de pression. دونك الفوق شنو غتكون؟ دلتا بي لا variation de pression isochore يعني ا فوليوم كونستون. شنو بقى لي هنا؟ بقات لي غير لا تمبيراتور. Le troisième coefficient هو لو كوفيسيون كسي دو تي. شنو كيساوي هذا؟ كيتسمى لو كوفيسيون دو كومبريسيبيليتي ايزوتيرم. كيساوي موان 1 سور في فوا لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا بي. كيقيس ليا لا فارياسيون ديال لو فوليوم الا تغيرات لا بريسيون. وهادشي هذا كامل ا تمبيراتور كونستونت. إذا نعقلو لهاد لي 3 كوفيسيون كيتسماو لي كوفيسيون تيرموإلاستيك وغادي نرجعو ليهم في التمارين لأنه بعض المرات هاد لي كوفيسيون تيرموإلاستيك كيتحطو في لي زيكزامان. نتوما شنو غديرو دابا؟ غتمشيو تحسبو هاد لي كوفيسيون تيرموإلاستيك بوغ ان غاز بارفي. عندنا غير دي كالكول ديال دي ديريفي بارسيال. دونك عندنا هنايا تي عندنا بي وعندنا في اون فونكسيون ديال لي زوطخ. نتوما مثلا بالنسبة لهاد الفا غنحسبو لا ديريفي بارسيال دو في بارابور ا تي. نديرو هاد القضية بالنسبة لان غاز بارفي. دونك شحال غندير واحد على في فوا هذا هو في غنحسبو لا ديريفي بارسيال ديال في بارابور ا تي. دونك هاد ان فوا ار على بي كلها كونستونت. دونك غتبقى عندي ار فوا ان على بي كونستونت. بقات ليا تي لا ديريفي ديال تي هي واحد. دونك بقات ليا ان ار على بي في. ان ار على بي في راه يمكن ليا نزيد نبسطها. ان ار على بي في من لا غولاسيون ديتا دي غاز بارفي. كنعرفو بلي بي في كتساوي ان ار تي. دونك غتبقى عندي ان ار على ان ار تي اللي هي واحد على تي. Et donc, le coefficient de dilatation isobar pour un gaz parfait كيساوي واحد على تي. Alors غنديرو هاد القضية بالنسبة لبيتا. Donc, vous allez montrer que bêta est égal à حتى هي 1 sur t كتساوي ألفا وكسي دو تي غتبينو بلي كتساوي 1 sur pi. في ان اكزرسيس غادي نشوفو هاد القضية هادي نحسبو لي كوفيسيون تيرموإلاستيك وهادي ساهلة بزاف حيت فيها غير دي كالكول دي ديريفي بارسيال. غادي نشوفو لانفيرس. عاطيني لي كوفيسيون تيرموإلاستيك il me demande de calculer ou de trouver l'équation d'état. العكس عاطيني لي كوفيسيون تيرموإلاستيك عطاوني وكيقولوا لي شنو هي ليكواسيون ديتا اللي عطاتني هاد لي كوفيسيون تيرموإلاستيك. غنرجعو لهاد القضية هادي في ان اكزرسيس. قبل ما ندوزو لو بروميير برانسيب غادي نرجع لواحد النقطة ما شرتش ليها في ليكيليبر تيرموديناميك. الوغ شنو قلنا على ليكيليبر تيرموديناميك؟ قلنا بلي تيكون عندي ان اكيليبر تيرموديناميك الا كان لا بريسيون كونستونت لا تمبيراتور كونستونت لو فوليوم كونستون. يعني لي فاريابل ديتا يكونوا ستاسيونير يعني كونستون كونستون دون لو طون.
غادي نزيدو قضية أخرى، هذا كيتسمى ليكيليبر انترن دو سيستيم. غادي نزيدو ليكيليبر اكسترن. ليكيليبر اكسترن. اشنو كنقصدو بليكيليبر اكسترن؟ خاص تكون لا بريسيون انتيريور كتساوي لا بريسيون extérieure. La température intérieure كتساوي la température extérieure. Et في quelques cas خاص يكون لو بوتونسييل انتيريور كيساوي لو بوتونسييل اكستيريور. معندناش هادشي في لو بروغرام، عندنا فقط لا بريسيون و لا تمبيراتور هما اللي غادي نشوفو. إذن ليكيليبر تhermodynamique خاصو يكونو لي فاريابل ديتا ستاسيونير يعني كونستون دون لو طون، و خاص تكون عندي لا بريسيون انتيريور كتساوي لا بريسيون اكستيريور يعني لا بريسيون ديال لو سيستيم لداخل كتساوي لا بريسيون ديال لو ميليو اكستيريور، و تكون لا تمبيراتور ديال لو سيستيم لداخل كتساوي لا تمبيراتور ديال لو ميليو اكستيريور. دونك نزيدو هاد القضية هادي في ليكيليبر تhermodynamique. ندوزو دابا للموضوع ديالنا الثالث، لو بروميير برانسيب دو لا thermodynamique. جميع دروس مادة الفيزياء المتوفرة سواء الملخصات أو لي كور ديتايي بالتمارين بالامتحانات وكذلك بالمباريات غادي تلقاوها بشكل مجاني على القناة على يوتيوب أو في الموقع الإلكتروني www.almarkazsub.com. في نفس الوقت كاين عرض خاص بمادة الرياضيات اللي كنقدمو فيه الدرس المفصل زائد التمارين ثم الامتحانات. لكن أهم ما يميز هذا العرض أنه موجه كذلك للناس اللي باغيين يبريباريو لو سيكل دانجينيور يعني لي كونكور ديال لو سيكل دانجينيور كذلك لي ماستر، وهو موجه كذلك لطلبة السنتين التحضيريتين لي كلاس بريباراتوار انتيغري بالنسبة لمدارس المهندسين. بالنسبة لمعلومات الاشتراك غادي تلقاوها سواء في الموقع الإلكتروني أو لا بالاتصال برقم الواتساب الظاهر على الشاشة.